كتقولوا دابا الامارات ها العار الا صافي ما تهدني، وشوفوا شي طريقه سرية باش نديروا شي حل لهذه المشاكل هذه. لا لا، حسوا بالسخون. والله العظيم الا تزيروا، ومازال ومازال مازال. اي بلاتي، لان مستحيل الامارات تدوز لهم هذا الشيء. الامارات تدوز لهم هذا الشيء اللي وادي والاكاذيب والاباطيل والتهجمات والاهانات على المستوى الدبلوماسي الرسمي والاعلامي والمؤثرين ديال، والله ما تفوتها لهم الامارات بالله. اللهم اخي احمد صاحب الوزاره، تحياتي لك الحبيب. الجزائر، سمعوا هذه في شكال، هذه الاخوان هذه في شكال. الجزائر حريصة على التعاون العسكري متعدد الأشكال في إطار لجنة الأركان العملياتية المشتركة. شكون اقترح عليكم هذه الصيغة هذه التعاون العسكري في المنطقة؟ هذه في شكال هذه لجنة الأركان العملياتية المشتركة بين شكون وشكون؟ شكون اقترحها وانتم قابلينها وباغيين تخدموا في اطارها، او لا كنتوا خدامين في اطارها وحدث ما حدث؟ كاين جوج احتمالات، ياك؟ ايوا بلادنا تربطها علاقات تاريخية وانسانيه متميزة مع شعوب منطقة الساحل. جاب الشعوب الهضرة دابا، هاد الهضرة هادي ملي غيسمعوها الشعب المالي ولا الشعب النيجيري ولا زعما صافي، زعما كما كيديروا معنا الخوت، كيديروا مع المغرب كما كيديروا مع المغرب، وكيقول لك احنا ما عندناش مشكل مع الشعب المغربي، الشعب المغربي حبيبنا وشقيقنا. ومع من عندك المشكل؟ مع الملكية، مع الملك، مع النظام، مع المخزن. يا غير مرضي هكاك. بلادنا تربطها قال لك تاريخية مع الشعوب، داكشي ديال التاريخ والشعوب وكذا. الجزائر لطالما سعت للمساهمة في التنمية الاقتصادية والاجتماعية لسكان منطقة الساحل. كيف فكروهم؟ راه عطيناكم واحد المرة شي بركة ديال الفلوس، ومن بعد في 2014 ولا 2015 كنا عطيناكم دوك الفلوس باش داكشي نتاع البوليزاريو وكذا وكذا وتقرير البصير، وميكنا عليكم قلنا لكم داك الكريدي ما تخلصوهش. فهمتي القضية ديال 13 دولة افريقية يعني تم اعفاؤها من اعاده القروض، يعني كنفكركم ديما بان راه كنا تسلفنا لكم واحد المرة وقلنا لكم خليو تما هذيك السلفه، تعبرون من خلالها على انكم دولة كتشري الذمم ديال الدول، الدول الكرتونيه اللي كانت واحد الوقت والانظمة اللي كانت باقا مهزوزة وما الى ذلك في افريقيا خصوصا، كنتو كديروا هذه القضية هذه في اطار ما عليناش. الجزائر ستظل رغم محاولة التشويش رقما فعالا في الامن والسلام بالساحل. شكون اللي كيشوش؟ هي ماشي تشويش، هي رغم الحصار، رغم الحصار الذي حدث عليكم السي شنقريحات، الله العظيم رقما فعالا، زعما كيقول لهم شوفوا انا راني هنا مازال كذا، هذه عندك تفوتوني. الجزائر تبذل كل ما في وسعها لارساء اسس الحوار بالمنطقة. ويتكويتك على الناس الحوار يخلي للمحاورين. ثم الجزائر تعمل على بعث مقاربة اقليمية بناءه من اجل تكريس الامن والاستقرار. على كل حال الامر الاخوان باش نعطيكم grosso modo هاد الخرجه نتاع شنقريحه ديال اليوم، هاد الخرجه نتاع شنقريحه تعني بالنسبة لي شيئا واحدا، على انه يطلب السلة بلا عنب، يطلب السلة بلا عنب، يدعو الى الحوار. وبطبيعة الحال الحوار مع مالي ولا النيجر ولا حفتر ولا حتى مع موريتانيا لن يمر الا عبر الامارات وروسيا. هادي par défaut. الحوار مع الدول اللي دايرين دابا دايرين لك دابا الطوق، فكر شكون قال لهم ديروا الطوق على الجزائر. شوف ظالمين مظلومين ما سوقيش، انا ماشي تجي تقول لي لا راه ظالميننا وحنا راه لا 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 لا، ما سوقيش. انا ما كيهمنيش في هذا الشيء دابا ديال سميتو، لان الا كنتوا ظالمين فانتم اللي قلبتوا عليها، وإلا كنتم مظلومين فراكم ضعاف، اختاروا اللي بغيتوا. شتي الطوق الذي مورس عليكم الان، الطوق اللي تضرب الان على الجزائر، خلاو لها جوج معابر ديال تونس، جوج معابر مع تونس، صافي، هادشي اللي بقى لها في ذاك الحدود كامله. هذاك الطوق يا اما دار عليكم لانكم ظالمين او مظلومين، ياك؟ كاين جوج حلول، pas plus. الا كنتم ظالمين يعني انكم كنتم تعتقدون انكم قويين وتم كسر شوكتكم، وليتوا طالبين السلة بالعنب، او مظلومين، هذا يعني انكم ضعاف. يعني في كلتا الحالتين محمد الاورابي كلنا بن كيران داير داك. سير سير، شتي دوك اللي دايرين داك الراية ديال المغرب العربي، داك الراية اللي فيها داك سميتو، الله، سير، ها بعثوا عليا بان سير، بقيتوا لها انتم في الحساب، بقيتوا ليها انتم في الحساب دابا. ها بغيتو حتى انتم تزادوا عاود. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله العظيم إلا تحفة هذا النوع البشري. التيك توك والله إلا جامع شي نوع د البشر. الإخوان دابا غادي نمشيو نشوفو نزقيو هاد سميتو بويا. دابا ساليت هاد ال chapitre، دابا غندخلو في ال chapitre الثاني. يلا الاخوان تكبسوا ال partage باش توصل الكلمة لاكبر عدد ممكن تاع الخوت، فهمنا؟ نتكلموا شوية على جيراندو، نتكلموا شوية ماشي بزاف، لا جيراندو غنتكلم عليه، نتكلم عليه. اللي غادي نتقي فيه شوية سيدي ربي هو الهندوس. ومن بعد غنتكلموا على واحد المعتقل د غوانتانامو البارح مسكين دار الفال على راسو، والله العظيم الا بقى فيا، دار واحد ال live، واحد القميجه في داك الشيء نتاع غوانتانامو، داك l'orange، داك القرعي، داك اللون القرعي المائل الى التشيني، والله العظيم الا فول على راسو، بالله فول على راسو، دار القمجه. السيد هبل هترف، مدوز ال live ديالي، دار واحد الفيستا بحال زعما كيقلدني في النيموني، دار الفاخيتي النيموني. السيد ما عرفت مالو، وبدا يخلط شعبان مع رمضان وقيس سعيد في المحمدية ورفيق بوبكر. أنا ما فهمتش في الأول، ومن بعد كنفهم وعرفت بأن داك قيس سعيد هي اللي خلاتو داك الشيء. الخرجة ديال البارح راه كاع بوحدها الإخوان، لاحظتوها ولا ما لاحظتوهاش؟ عرفتي شنو هي؟ بنادم راه ساكن تحت قرار، قال لك أنا صافي، أنا عاودش أنا نجبد، أنا نمشي عند كمال أمير. والبارح كنقول كيفاش ما السر ويدوز ال live ديالي كامل. عرفتي شنو هي دوز ال live ديال واحد اخر تسميه غريمك ولا خصمك؟ راه قمة الاذلال اصاحبي، راه قمة الاذلال. انا ما عمر شفت شي اذلال قد انني انا ندوز ال live ديال واحد اخر اسميه خصمي او غريمي، هو داير ال live وانا ندوز له ال live. ما فهمتش. ملي درنا دزنا الدكتور صنايبي في ذاك الديو، في ذاك التحدي، لا تما تصدم، تصدم. ما عليناش. المهم غادي بلاتي الاخوان، واحد الولد خصو شوية نتاع المعاتقه. خصو بلاتي نقول له استنى حتى نسالي ال live. صافي يا ولدي، قال لي خذ راحتك. قلنا الاخوان القضية كالاتي، هاد 3 ايام هادي وقع الروينه ياك هادشي. ما هو شوف، هو كان يفضل ان يستحسن انني ما ندويش باش نخلي الامور هكذاك، باش اللي بغى يتبردع يتبردع، اللي بغى يتستحمر يتستحمر، اللي بغى يتهيطك يتهيطك، اللي بغى. رغم ان الامور زعما واضحه، زعما ما كتستدعيش، ياك؟ غادي نبدا هذا الجزء ديالي، وهنا هذوك اللي كيسجلوا كيحطوا في القنوات الاخرى في الفيسبوك ولا في اليوتيوب، خذوا كما كتاخذوا سابقا، لان ذاك ال live اللي درتو زوين على جيراندو وعلى مصطفى عزيز ما لقيتوش. تضرب هذاك ال live ديالي، تضرب، تم الهجوم عليه، وملي مشيت نقلب انا في القنوات الاخرى ما لقيتوش. الاخوان، شكون اللي عنده خليه يصيفطوا لي، الله يكبر بكم، او لا يقول لي غير فين نلقاه في اليوتيوب. هذاك ال live ديال ذاك النهار اللي تحديت فيه جيراندو العابط بخصوص ذاك الخرجه ديالو، ومن موراها درت ذاك القراءة الطنزيه لذاك البلاغ ديال مصطفى عزيز. كاين، قول لي اخي امازيغ سوس، الله يرحم باك الا فين، وكتبوا لي في التعليقات و épingler الخوت باش نسجلوا عندي باش نعاود، لان احتاجيتو. مهم جدا هذاك صاحبي، بغيت نقطعو حتى انا نحطو عندي في الفيسبوك، ما عكست نعاود ندير التحدي لذاك العابط ديال جيراندو. ما عليناش. ابو ريهام صافي، صيفط لي le lien خويا حسن، صافي بي بابا حسن الله يحفظك، صيفط لي le lien خاي الا كاين، soit الفيسبوك soit اليوتيوب. North Africa ما شفتوش، شوف قناة North Africa. المهم انا نقيدها هنايا، North Africa، Afrique، القنوات، هاد القنوات هادو راه قريب غادي نرجع للقناة ديالي في اليوتيوب. صافي كليتو وشربتو، غادي نقص لكم شوية في الايرادات، لان غادي نبقى ندير اللايفات في اليوتيوب. سمحت خير ربي في اللايفات ديال اليوتيوب. ايوا المهم راكو تما درتو اللي كتب الله، الله يجيب لكم التيسير، الله يرزقكم. لا زعما ماشي مشكل تاخذوا من عندي هنا وديروها، ولكن راه ملي غادي نرجع انا لليوتيوب ديك الساعة راه غادي تنقص الدعوة. شوفوا الا كان شي اخوان اخرين عاود، شوفوا شي وحدين اخرين اللي غادي تقدروا تترزقوا معاهم، ماشي غير انا، لان انا غادي ينقصوا لكم المشاهدات في اللايفات ديالي، لان غادي نرجع انا لليوتيوب ديالي. ما عليناش، ما تهضرش عندهم، عند من؟ الصقر الغرباوي تحياتي لك. كيفاش القضية ديال قيس سعيد في المحمدية؟ هذيك خليها من بعد، راه هذه هي هذيك اللي جعرت خونا في الله، فهمتي؟ السيد غيبل، هي عندها علاقة مع داك الجين ديال افران، فهمتي؟ وداك المشية للاكادير والمشيه الاخرى للحسيمه، فهمتي؟ عندها علاقة مع هاد، فهمتي؟ هو غير كيسمع شي تحرك على المستوى الوطن الحبيب، فهمتي؟ شي نشاط معين مع المغاربة ديالنا، مع خوتنا المغاربة هكذا، شي جولة هكذا في الوطن الحبيب والاستمتاع بالهواء النقي وبالناس الزوينين في الجنوب ديال المغرب، في الوسط ديال المغرب، في الشمال ديال المغرب، في الغرب. كيوقع له الله يحسن العون والله العظيم. صعيب. انت شنو تمشي تلبس انت القمجه في الليموني؟ ما عليناش. جيراندو راه غندير لك التذكير الاسبوعي، دابا اليوم 4 ايام ولا 5 ايام، باقي لك يومين، غادي ندير لك واحد الفيديو غنحطو في الفيسبوك وفي اليوتيوب، التذكير الاسبوعي بانك واحد الانسان صافي، ماشي على ودي انا، ماشي باش نبرئ راسي، لا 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 لا، définitivement غادي نستغل هاد القضية هادي باش نبين بانك بدون مصداقية، يعني داك الشيء اللي قلتيه كامل سابقا كله اكاذيب في اكاذيب. المصداقية صافي، جيتي عند سعيد برنوس غادي يحطك امام هذا الامتحان يوميا، لا اسبوعيا، اسبوعيا، باش اللي ما شافوا هاد السيمانة يشوفوا السيمانة اللي من موراها، يقولوا كيفاش هاد السيد هذا كيتحدى هاد خونا في الله لهاد الدرجة، بزاف على هاد الثقة في النفس، كيفاش يعني كاينه؟ ما يمكنش السيد هكذا يتحدى غير هكا، لا يعني هاد السيد فعلا ما عنده والو، فعلا كيكذب. ايوا انا هادشي اللي بغيت التالي في المغاربة يوصلوا الخبر بانك كذاب مدلس، والسوق ديال التصله ديال التواصل الجدر الابواب ديال وين. انا غادي نعاود لك في هذا ال live، غادي الا وصلك ولا يوصلك عبر شي وحدين غيكونوا كيتفرجوا هنا، هذاك ولد خالتك اللي قال لنا الهندوس كيتفرج. خويا طلال الله يحفظك الحبيب، سمعتي هذه طلال؟ الهندوز ملي تورط، بغى، عاودي ما بغيتش نحكي عليه بزاف، والله العظيم. المهم ما عليناش، دابا قلناها. الهندوز ملي فهمتي خافي تفرش بان راه على تواصل مع جيراندو، قال لك لا حقا ما حقا، راه ولد خالته هو اللي كيتفرج في تيك توك، ولد خالت جيراندو زعما هو اللي وصلوا الخبر. يا لطيف يا لطيف. اذا ها هو دابا داك ولد خالتك غادي يرد لك الهضرة مرة ثانيه، وغادي نبقى معك هكا اسبوعيا. صافي، هذه واحدة. جوج، الاخ الهندوز والاخ عبد القادر والاخ منير والاخ بوشتة، هاد الربعه هادو لعب عليهم الهندوز او لعب بهم الهندوز، فهمنا؟ ما كانوش كيتوقعوا بانه عاطيهم الخاوي، فهمتي؟ تاقوا فيه، قالوا كاين شي حاجة. لا ميلوده من بعد وغنوصل عندها. دابا خليونا غير في هادو، ما تسحب لهمش بان البيضة خاوية خاوية خاوية، فيها غير القوقعة. شدوا البيضات، والبيض نوعان، بداو كيراريو بهم، راري هنا راري لهيه راري لهيه. ملي جات تفقس لا فلوس لا الصفر د البيض لا البيض د البيض لا والو، لقاو القضية ما كاين والو. فهمنا؟ هما دابا شنو كانوا كيتسحاب لهم؟ ما عرفت انا ما عرفتش كيفاش كيفكروا هاد الناس، اقسم بالله ما عرفت كيفاش كيفكروا. انا كنحاول شي مرات كي كنقول بنادم كيفاش كيفكر، كيفاش زعما واش داروها مع ناس اخرين وصدقت لهم، سحاب لهم غتصدق لهم مع برنوس. ما يمكنش، ما يمكنش. كنقول كما كان الحال يفكروا شوية. برنوس السيد عنده وضعية اعتباريه، السيد خدام في بلادو، السيد ماشي شي واحد نقولوا حنا هبيل في الشارع، ولا شي واحد مياوي، ولا شي واحد خدام حر، ولا كذا، ولا واخا تقول كاع يوصل لك مخك بان هذا ابرنوس هذا شي باغي الشر للبلاد. لكن كاين بزاف نتاع الامور ملي كتحطها مع بعضياتها كتقول مستحيل، لا بناء على تصوراته ولا تصريحاته ولا تحركاته ولا المنصب اللي كيشغلو ولا الخدمة اللي كيدير ولا السكن فين ساكن ولا الطريقة باش كيهضر ولا السنطيحه اللي عنده. ها شوف قداش، شوف قداش، شوف ها منير وعبيقه والهندوز وجيراندو، هذاك اللي فوقكم، شوف السنطيحه قداش، شوف كنخرجها هاكا. ها ياك واحد الحاجة اخرى كيقول لهم عقلهم ملي غنديروا واحد اللعبة ونخربقوها واحد 3 ايام برنوس غيتزير وغيرجع للور. راه قراينكم الهياطكه عام، الهياطكه اللي دابا صافي نيكليجيتو، ما بقيتش كاع نجبدهم، دابا جبدتهم غير هاد المرة، للاسف اتاسف لانني جبدتهم صافي، لان صافي حطيتهم في صافي هذوك علبتهم كفريتهم صافي. المهم عام وما قضاو حتى لعبه، حتى حلوة، حتى زعده، والو. الضغط النفسي، التهديد، الابتزاز، السب، التشهير، التصاور، الفوتوشوب، العائلة، الاسرة، والو. الاكاذيب، الاباطيل، التزوير، التلفيق، قطع كذا، جيب، قلب التدوينه، 5 7، جيب كوكوزه، جيب بوبوزه. لا كملات اخويا عبد الله، صافي سالات الصلاحية ديالهم انتهت. ايوا شوفوا غير هذيك اصاحبي، كل من يراهن على انه قادر يخلق الارتباك عند سعيد برنوس يجعله يصمت ولا يرجع الى الوراء، فهمت، ولا يخافه. كل من يراهن على هذا يشوف غير هاد l'historique نتاع عام مع بني هيطك. والتكالبات والتحالفات وبوشطة 3 شهور والاكاذيب. اكبر مدلس انجبه التيك توك. هذه الاخوان خذوها من عندي، هذه اكبر مدلس انجبه التيك توك هو بوشطه، اكبر مدلس كاين في تيك توك هو بوشطه. وما قضاو حتى لعبه. غادي تجي انت غتقول او غادي نلوحوا له هادي ونقولوا له التخابر مع جيران. وعلاش دابا؟ علاش دابا؟ السؤال اللي ما جاوبتوش عليه هو علاش، واللي جات مترادفة ومتوازيه مع هجومات اخرى هي اللي ما دويتوش فيها، وخاصكم تدويو فيها، وخاصكم ديروا واحد باع وديروا النقطة عاد تمشيو لمواضيع اخرى، لان الا ما بعبعتوش اخلاقيا صافي تمام مع راضي الليلي وهجومات اخرى. كاين واحد الهجوم اخر داروا واحد اخر، شكون؟ ما شفتش الفيديو، شفت غير التصاور عند مول النيموني، مول القمجاد النيموني اللي دار على راسو، فول على راسو بغوانتانامو. هذا البارح ورا لهم عاود واحد الفيديو داروا عليا شي واحد اخر سميتو الحميني ولا الحميدي ولا الحمي سميتو هذاك. الاخوان، شي واحد قال لك دار عليا شي فيديو انا والدكتور الصنايوي، وراه لهم كولا سموس مول النيمونيا ياسين الحميني. ياسين الحميني ما شفتوش هذاك، ما لقيتش الفيديو، ما شفتوش. الاخوان، الا شافوا شي واحد فيكم يقول لي فين نقدر نلقى، اين صفحة نقدر نلقى، لان بغيت نشوف عاود اش كيقول داك خونا في الله. فين كنا؟ قلت لك داكشي جا متزامن، فهمتي؟ دابا شي وحدين الاخوان غيقولوا لي، وسمعوا هذه راه في شكال هذه. دابا شي وحدين غيقولوا صافي، دابا راه منير اعترف بانهم كذبوا، عبد القادر صافي حط كواريه لان حتى هو تقاس بالاباطيل من جهة اخرى، الهندوز قال لهم صافي انا بعد حمارتي. ستعتقدون ان الامر سيتوقف هنا؟ لا، غادي يبدلوا الخطة وغيديروا يخدموا بطريقة اخرى، لان اللي خبيث خبيث، واللي ماشي راجل ماشي راجل، اللي ماشي راجل ماشي راجل، واللي خبيث خبيث. غادي ينتقلوا لخطط اخرى، ما غيبانوش هما في الصورة، غيبانوا وحدين اخرين في الصورة في بلاصتهم. عقلوا على هضرتي. علاش كنقول لهم راه تحطوا مع واحد راه سميتو سعيد برنوس الحميني اللي مشى دار روبورتاج في الجزائر مع سلطانه، وهو لا التسمية هذه ça me dit quelque chose، هو وسلطانه ومحسن هما اللي كنا شفنا ذاك المرة. واخا ذاك الفيلم انا ما تبعتوش بزاف. فانا كنقول لكم انا عارف بانكم غديروا contre خطه وغادي تشوفوا بطريقة اخرى هجوم اخر من شي جهة اخرى. علاش؟ لان الاوراق نتاع بوشتا ومنير وعبد القادر فقدوا كل مصداقية. المنصة ديال بوشتا صارت الان منصة ديال اللي بغى يضحك على المغاربة يجي لوح، قول له مع 6 غادي نجيب 6، ما يجيب والو، ولا يطلع يقلب له الموضوع، ولا كيولي كيبداو من اللوبيه كيساليوها في اللفت، كتسالي عند فلان، كتسالي هنا، كتسالي هنا وكذا، يسمع له تغلميط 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 تغلميط. انت كاين شي فراجه راه كتضحك، الا كنتي باغي تفهم راه كلشي تما كيتفرش، كلشي كيتفرش على ان الكائنات البشرية التي تحاول ان تمرر هناك حقائق، ما كاين لا حقائق لا والو. ايه السريفي في الخريفي، السراريف في الخراريف. donc ملي كتمشي المصداقية كتولي بحال زاقه زاغه، نهار تكون معاك متفقه معاك حضي راسك. هذه الاخوان نصيحة كنقولها لكم. كاين واحد النوع بشري، هذه في الحياة ماشي غير في تيك توك، كاين واحد النوع بشري الا كان معاك مزيان انت راك ماشي مزيان. ديما خصو يكون ضدك، الا كان ضدك اعلم على انك في الطريق الصحيح. اقسم بالله الا كنهضر معاكم ما خديتش الحيط، اي والله هادشي في الحياة ديالكم. كاين واحد النوع بشري كيضرك ملي كيكون ضدك. علاش؟ لان داك السيد فهمتي كتلقى فيه شي حويجات اللي خص يكون معاك باش كتكون انت مرتاح، باش كتكون انت محمي. علاش؟ عنده مصداقية، السيد محترم، الناس كتوقرو. donc ملي كتختلف معاه كيبقى خاطرك ضارك، كتقول لا خصني نتصالح مع هذا السيد، ما خصنيش نخسرو، ولا لا ما خصنيش نخسر انا هذا السيد هذا. لان كما كان الحال فيه شي حاجة زوينة نقدر نستنفع بها. ولكن كاين واحد النوع بالعكس، الا جا من جهتك الناس تهرب، المصداقية والو، ما كاينش الاحترام، ما كاينش الوقار، ما كاينش، صافي. donc شنو كتخلي له انت؟ كتخلي له vue. هي اللي خليت لزارا وخليتها للهياتيكا، دابا كنخليها للهياتيكا، وان شاء الله غادي نخليها حتى للجوج اخرين، ياك؟ وحتى المهم غنخليها لهاد الجماعة كامله. غتخلي له داك vue، شي نهار بانت لك تضحك، تنز، كتطلع لشي live، كتجبد شي anecdote من هنا ولا من هنا باش تنز باش. لا لا، منير ما كاينش مصداقيه، صافي. منير اعترف البارح، قال لك راه كنا كنكذبوا، حطينا الباطل على السيد. قال لك حطينا الباطل على ابرنوس. قال لك الهندوس قال لنا بان راه القضية ما كاين والو فيها، راه كاين الباطل، صافي، الباطل كيتحط. donc اللي لعب معاهم اللعبة راه ضاعت له مصداقيته، ومنهم السي بوشتا، رغم ان بوشتا ما عمر كانت عنده شي مصداقيه. بوشتا حتى ملي كيبغي يقول لك شي حقيقة كيوريك الحق، فهمتي؟ كيوريك الحق، الحقيقة كيدسها. علاش؟ لان الا بانت الحقيقة غيبان بانه كذاب هو. donc كيسمع لك الحق ولا كيقطع ذاك الحق وكيحطها لك في السياق وكذا وكذا، ماشي مشكل. ولكن انا اللي اكتشفته على انه بوشتا داك الشيء اللي داروا ضدي في.